السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شوفوا اخواني، هاي هسه بدأت تفقس البيض. هذا طبعا حاطط اني ما اعرف شنو قال، منوع يعني مال دجاج زينة مضرب، اللي هي هسه هاي عندنا براهمة بعد ما نقرت، وعندي هاي هذني طبعا وحدة فقست وتمام وكذا. فكنت مخلي هنا حوض شقد عالي هو وشقد هاي، لكن الفرخ مع الاسف وقع بيه وجيت عليه ميت. الحمد لله والشكر على كل حال. طبعا هي تجارب انا والله كان عالي هو عالي، قلت ما معقولة صغير وكذا، فد كم ساعة اجي واني اشيله ان شاء الله، على مود حاطه على مود الرطوبة، يعني زيادة الرطوبة، لكنه قدر الله وما شاء فعل، وهي كلها قسمة ونصيب ان شاء الله. فحبيت اصور لكم هذا الكتكوت اللي دا يطلع من البيضة، دا يحاول هو دا يطلع، مثل ما دا تشوفون. ان شاء الله راح اقطع الفيديو وارجع لكم فد شوية بفيديو اخر من يطلع. شكرا.